اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير. كي شفنا الكانتيه ديال اليوم لوكات 11 2020 راه حطينا خوتي الويت في الجرار. كيكون البارح اللي بغى يجرب الويت يجرب، واللي بغى يجرب الطريز يجرب، اللي يجرب الويت راه غادي طيح ليه 8-6 في لاكانو لابلاص، وطيح ليه 8-3 في لابلاص بالصحة والراحة. بالنسبة للتيرسي راه غادي يتقاس، والكانتي راه دخل لنا 12 وحيدوه لنا ديسكاليفا، داروا عليه لونكيط. بالنسبة لو نيميرو دو راه ديسكاليفا في لاريفي قبل ما يدخل الكورسة. ديسكاليفا بقات ليه شي 50 متر ولا ديسكاليفا، تبعو 12 دخل، ولكن حيدوه وحيدو لنا ديزوردر وحيدو لنا البونيسات. هذا اللعب ديال الكانتي كيف قلت لكم اخوتي، راه نفس اللعبة اللي تنحط راه هي باش نجر. وهذه هي اللعبة اللي لعبنا كيف تنشوفو مجموعين. 8-13 اخوتي راه في لاباز، هاهي متنحيدهاش. هنا راه حطينا لو 6، دوماج راه زدنا الجوج، و 12 حيدوه لينا. وهادي راه غادي خصنا لو 3 و لو 6 كرون فافوري، وغيطيح لنا ديزوردر. وبالنسبة للعب اللي حطينا هنا، راه حطينا 8-13 فرقة وحدة 12 جوج 6. راه غادي خصنا 3، وغادي خصنا لوكات في هادي الديزوردر. ولعبنا ليهم كورسات اخوتي. هاد الكورسات اخوتي راه لعبناهم، شدينا فيهم هادي، هاهي رينيون 3 كورس 6 5 اكس، جات 5 جوج، وهذا الخلاص ديالها. ولعبنا ليهم كورسة في رينيون 1، لعبنا ليهم اخوتي 8-14 الكورسة الاولى، وطاحت لنا 8-14، جات 1 8-14. وبالنسبة اخوتي للتريو كاع لعبنا في رينيون 3 كورس 7. هاد اللعب هذا كيف تنشوفو مجموعين راه جات 3-6-10، وفرقنا اللعب كيف تنشوفو. التريو راه دار كتر من 80,000. هاد السيس عندنا لعبناه وعاودناه، والتروا لعبناه مع 11، ولعبنا 11 مع 10 كيف تنشوفو اخوتي مجموعين. وطلقنا التريو، ما لعبناهمش طوال، كل لعبناهم 7 العوادة طوال، وغادي يطيح لنا التريو، سي دوماج. وبالنسبة لكانتيا ديال العشية اخوتي، كانتيا ديال العشية رينيون 4 كورس 8، راه لعبنا اخوتي فيها الكورسة هادي. اللي بغى يلعبها يلعبها الى وصلت فيديو بكري. وبالنسبة للكانتي ديال غدا ان شاء الله راه عندنا كورسة ديال اتلي، الكوردا ديالها اغوش 16 بارتون، 2100 متر، 44,000 اورو. يشوفو دو سيزون اي بليس. هادي كورسة ديال لو 5/11 2020. بالنسبة لو ان اخوتي راه داير في الوكانتي داير جوج الكورسات، 0 فيكتوار، 2 بلاسي، ديسكاليفا في الكورسة الاخرى، وتيبقى ايريك رافان. لو ان اخوتي راه مزيان، ها هو عطينا هو الاول. لو دو كذلك هو مثال. مسيو ابريبارد ديال الكورسة الاخرى 0، عنده جوج ديال الكانتيات، وحدة
فيكتوار وحدة بلاصي والاخرى زيرو فيكتوار. ما عندوش لاكان، ما ضرب حتى وحده في لاكان، تيبقى مزيان اخوتي لو دو. لو تروا جون ميشيل بازير ديال الكورسات الاخرين كاملهم جاي فيهم زيرو زيرو زيرو. 8 هاد الكورسات ديال كانتي جوج لي بلاصه فيهم في لابلاص وجي زيرو فيكتوار. تيبقى 5 بلاصه اخوتي. بالنسبه للوكات مونيكلين ديسكاليفا الكورسه الاخرى ديالتو 12 كورسه د الكانتي ما عمرو جا في الكانتي وتيبقى 5. لو 5 بوليكوين 8 الكورسه الاخرى دير 7 كورس الكانتي وحده فيكتوار وحده بلاصي وتيبقى لو 5 اخوتي. راه مزيان اللي بغى يلعبو يلوحو في السلم. بالنسبه لو 6 باري 0 كورسه الاخرى 3 كورس د كانتي وحده فيكتوار وحده بلاصي ويبقى 5 اخوتي. بالنسبه لو 7 راه دي دوزيام في الكورسه الاخرى عنده 7 ديال لي كورس الكانتي، راه جوج جا فيهم غانيو و7 بلاصه فيهم وتيبقى لو 7 مزيان. جيروميني على لو 8 داير 8 في الكورسه الاخرى 5 كورس كانتي 0 فيكتوار وحده بلاصي وتيبقى 5. كذلك اخوتي لو 9 اللي بغا يلعبو انا غادي نلوحو في السلوم وغادي نلعبوه في وريقات في لاباز ديال 5 د الكورسات في الكانتي جوج فيكتوار وحده بلاصي. فيركروز على 10 4 د الكورسات في الكانتي 0 فيكتوار وحده بلاصي وتيبقى ل 10 اخوتي. راه مزيان 5 بلاص. لو 11 اخوتي راه تيبقى مزيان 4 د لي كورس جوج بلاصي و 0 فيكتوار. لو 12 الكورسه الاخرى ديال دوزيام 2 كورس كانتي راه ما جاي لا في لابلاص ولا في لاكان، ما عمرو جا في الكانتي وتيبقى راه مزيان اخوتي. لو 12 راه يقدر حتى يجي يدير شي مفاجاه. بالنسبه لو 13 لوكنو 9 بلاص الكورسه الاخرى 3 د الكورسات الكانتي 0 فيكتوار وحده بلاصي. 14 فرونك نيفارد ديسكاليفا الكورسه الاخرى 3 د لي كورس الكانتي وحده فيكتوار. وغدا عاوتاني ان شاء الله راه غادي يجي فيكتوار اخوتي. لو 14 لو 15 اللوحو اخوتي في السلوم غتكون منو شي مفاجاه. راه عنده 5 د الكورسات جاي جوج بلاصي يقدر يجي غدا يتبلاصا معاهم. ولو 16 راه غادي نلوحوه سي 5 بلاصه اخوتي. ولا باز اللي عندنا ويتشوفو 1 2 7 11 12 14 15. ولا باز باش غادي نبازي لكم تيرسي. هذا تيرسي اخوتي راه غادي نبازيو ب4 1 اللي بغا يبازي بها اكس توتال. وعندنا تيرسي نيت اللي بغا يبازي عاوتاني ب4 9 ولا 4 7. غادي نبازيو ب4 7 14 7. سمحوا لي اخوتي 14 7 14 1 اكس و14 7 و14 هو اللي غادي يضرب لهم لاكان ان شاء الله 14 اكس توتال. هادشي بالجيم لي غانيون بلاصي اللي بغا يلعب هاد اللعبه في الجيم لي غانيون بلاصي يلعبها. وبالنسبه اخوتي لي كومبينيزون اللي كاينين في كوانتي راه غادي نحطوهم هنا غادي نعطيهم لكم. كيف قلنا اخوتي لاباز ديال الكانتي اللي عندنا راه هي هادي 14 1 12 7 اكس توتال 14 1 12 2 اكس توتال 14 1 11 7 اكس توتال 14 1 11 12 اكس توتال و 14 1 9 7 اكس توتال. ما تنساوش اخوتي بارطاجيو القناه. تنشكركم على الدعم وعلى لي لايك وتهلاو في روسكم والله يجيبها سمينه ان شاء الله. ال15 ما تنساوش اخوتي اللي بغا يلعبو يلوحو في السلوم راه يقدر يدير شي مفاجاه. اتونسيون اخوتي من لو نيميرو 15 لو 15 اتونسيون منو لوحو اخوتي 5 بلاص. اللي ما بغاش يلعبو 4 ولا يلوحو 5 بلاص راه يقدر يجي معاهم. تقدر تجي 14 واحد 15 اللي بغى يلعبها تيرسيه ولا. الله يسهل عليكم اخوتي جميعا. تصبحوا على خير.